أنت بيننا فضيلة الشيخ محمد سيد حاج رحمه الله. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا يا رب العالمين. لأنه قلت لك المال ده الزول يقتل فيه كويس ويسرق، في ناس يسرقوا وناس يقتلوا وناس يعملوا في المال. ربنا قال زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة. يعني في زول يقول لك ما داير قروش كده، ما داير. شق الناس في الدنيا دي شنو؟ الكمساري كمساري، والعتالي عتالي، والوزير وزير، والمدير مدير، والغفير غفير. في شنو؟ في الفلوس دي بس، اي في القروش دي. في النهاية دايرين المرتبات دي، القروش. في زول بيشتغل ساكت، داير يشتغل مجانا. كل الناس دي جارية كويس. والله يا اخواننا لكن في ناس عجيبين، السواقين يقول لك الرزق ابنصقه. يا ناس انت بتخافوا الله ولا شنو؟ رزق ابنصقه كيف؟ وفي السماء رزقكم وتوعدون. تحت الارض. يقصد الانتاج يعني يا اخي. لكن السرعة دي برضه والشفقة دي ما بتودرك. انت كان جريت جري شديد، الشفقة دي برضه بتودرك. كويس. الناس دي كلها جارية دايرين القروش دي بس. لما يجي الزول يلزم نفسه، وده داير دين عالي وإيمان عالي ويقين عالي عشان يكون الشيء قدامك وما يحل لك، تخليه وما تمد يدك ولا تتعاطى رشوة كويس ولا تتعاطى شيء حرام. ده قمة الدين. عشان كده قال اتق المحارم تكن أعبد الناس. أنت.